سلام البنات، واش راكم؟ مرحبا بكم في ثاني فيديو على قناتي. الفيديو الاولى كنت حطيت لكم الماعن اللي ديتهم وعجبتكم بزاف la vidéo وكان كاين تفاعل. واليوم راح نفتحوا فاليزه اللي حطيت فيها بلايغ تاع الدار تاع الصيف والشتاء. راح نلقاو تاع شغل، تاع مناسبات، تاع غرفة النوم. de toute façon دوك نحط لكم كامل واش كاين في la valise هكا باش تدو فكرة واش راه يتباع في الاسواق. وثاني المقبلات على الزواج يقدروا يكتبوا قائمة شحال تقدروا تدو، وتاني les modèles اللي كاينين. وبديت لكم ب les pantoufles، حبيت نجيب المفتوحين والمغلوقين. حوست وين نلقى الموديل هذا المفتوح، جبت منه وقيله 3 ولا 4. وتاني جبت من هذوك المغلوقين واللي يجيو ثقال وسخونين بزاف في البرد، surtout اللي مبرده كيما انا. و كي كنت نشري اكيد كنت نجيب على حساب les couleurs تاع les pyjamas و les robes اللي عندي في جهازي، و même temps يكونوا شابين و cute. والعدد اللي تدوه، يعني المقبلات على الزواج اللي هذا وين بداو جهازهم وما عبالهمش شحال العدد اللي يدوه، تقدروا تبداو من 3 من كل حاجة، ومع الوقت ان شاء الله تشريو. وكيما شفتوا les modèles بزاف شابين وتقدروا تلقاو مع خير، كل واحد de toute façon يلبس على حسب الذوق تاعو. و les couleurs سييت النوع، ما حبيتش ندي غير couleur وحده، ديت في ال rose، ال blanc، ال gris، violet، وكاين الوان واحد اخرين دوك تشوفوهم معايا، يعني الوان انثويه يزيدوا النص فيك كي تلبسيهم. je pense ما كانش طفله ما تحبش هذا النوع من les pantoufles، يعني يجيو سخونين دافين وحتى رجليك يرتاحوا فيهم. ودوكا كملنا مع المفتوحين، دوكا نشوفو مغلوقين كيما هذه ال violet، جاية بزاف شابه حنينه، كي تلبسيها تحسيها طرية، تتمناي ما تنحيهاش كامل. وتاني باين باللي لازم نستحفظوا عليهم parce que لو كان يدخل لهم قطرة تاع الماء تولي فيهم ريحه ماشي شابه. وشوفوا لي هذا الموديل في le blanc شحال شباب، يليق برك نستحفظوا عليه. هديه تقدري زعما تجيبي وحده كيما هذه وتلبسيها غير في ال chambre تاعك، دوري فيها غير في ال chambre تاعك. ودوكا كملنا من les pantoufles، نروحو نشوفو بلايغ تاع بلاستيك، بلايغ تاع مناسبات تاع كل يوم. كيما هادو ما نقدروا نديرو بهم شغل، جبت زوج، وحده في ال noir وحده في ال violet. هادوما يعني نقدر ندير بهم شغل ونلبسهم وندور بهم في الدار. وكاين اللي تلبسيهم هكا كي يجيك ضيف ولا، دوك تشوفوا معايا. ومازال كاين فاليزه واحدة اخرى ان شاء الله نشاركها معاكم في les vidéos اللي جايين. شوفوا هذه الموف جاية cute، في زوج جايين cute وتاني طريين، كي تلبسيهم toute la journée ما تعيايش، تما ديري بهم شغل ما يوجعوكش رجليك. وبالنسبة للاسعار البنات، les pantoufles الغالية فيهم كامل دارت 140 الف، sinon الباقي بين 80 90 الف 100 الف. l'essentiel كيما قلت لكم الغالية كامل فيها دارت 140. وبالنسبة les claquettes وبلايغ تاع بلاستيك يديروا 70 50، وهذو المزوق من 80 الف حتى 120 الف. وهنايا ما نظمتش les claquettes تما تاع شغل وحدهم وتاع مناسبات وحدهم، راني درت فاليزه كامل كيما راهي، راني نجبد à peu près برك، l'essentiel تدو فكرة. هادوما البنات يديروا 80 الف. وكاين تاني هادوما تاع Hermès ماشي l'original بصح كاين qualité فيهم. كاين هادي دارت 140 الف، كيما راكم تشوفوا la qualité تاعها بزاف شابه، جاية خشينه، la qualité تبان يعني من la vidéo. وكاين واحد اخرين يجيو رقاق، جبت منهم تاني هادوك نلبسهم كل يوم، دوك تشوفوهم معايا يتشابهوا. وتاني جبت هديه، je pense هذه ما كانش طفله ما شراتهاش، هذه jamais تموت la mode تاعها، à chaque fois نلقاها في السوق، parce que الجهاز كي نشريوه اكيد نخبيوه ومن بعد يجيبوا حاجة جديدة. بصح remarquيت بلي هادو ال rose à chaque fois كاينين، كل عام كاينين. وكاين هادو تاني تاع بلاستيك كيما راكم تشوفوا، تاني تاع الدار تاع الشغل، ما يحولوا ما يزولوا، ما تلبسيهم حتى تعياي منهم، خشان وطريين تاني ملاح في اللبسه، ما يوجعولكش رجليك. ودوك نشوفو تاني هادوما، دوك تشوفوهم معايا هادوما في ال blanc. هذه تقدري تلبسيها مع جبه، يعني دوري بها في الدار، ماشي تاع كل يوم. هذه تجبديها كي يكون عندك ضيف ولا كي تروحي عند عجوزتك، تدي معاك les claquettes الشابين اللي يخرجوا على les robes، خاصة اللي يحبوا يلبسوا بزاف les robes، هادوما يخرجوا عليهم بزاف. كاين فيهم كامل les couleurs. كيما قلت لكم الاسعار راهم يتراوحوا بين 80 90 حتى 120 الف. وهذه هي la deuxième qualité اللي قلت لكم عليها. كاين اللي تجي خشينه كيما هذيك ال marron، qualité تاعها بزاف شابه، وكاين اللي تجي رقيقه كيما راكم تشوفوا. كاين كامل les couleurs فيها. انا شريت normalement ثلاثة les couleurs، profitيت كي عادي يديروا 50,000، يعني ندور بهم غير في الدار. وكيما على بالنا كامل، خاصة اللي راهم يجهزوا، انه الجهاز ماشي سهل، ماشي بين ليلة وضحاها راكي درتي جهازك. تما كاين وين تشري حاجة qualité، كاين وين تشري حاجة normale، يعني متوسطه، surtout الا الميزانية قليله. تما اللي على بالهم بلي ما يقدروش يشرو كل حاجة qualité، يشرو زوج ثلاثة حبات حاجة top يخبيوها للمناسبات قدام الضياف. sinon في الدار، surtout اللي راح تسكن وحدها، sinon في الدار حتى واحد ما شافك، تقدري تلبسي اي حاجة شريتيها. و de toute façon هادو كاع دراهم، يعني ما نقدروش نقولوا حاجة qualité حاجة ماشي qualité، اي حاجة راهي تتباع مليحه، انتيا ودراهمك برك. وكيما شفتوا les modèles الاخرين اللي جبتهم في les mêmes modèles. وتاني شريت هديه كيما الموديل هذاك، كيما هدايا، بصح la couleur برك ماشي كيف كيف. انا ما كذبش عليكم، كي نلقى حاجة promotion و modèle عجبني نشري منه زوج ثلاثه، يعني حتى ولو ندير تكرار تاع les modèles normal، l'essentiel كي نلبسهم نفرح بيهم. وكفكرة تاني تقدري تجيبي زوج ثلاثة les modèles، اللي يعجبك تلبسيه، الباقي تخبيه، كي يجي عندك ضيف ولا تقدري تعطيلو يلبس من هادوك. تما كي تلقاو حاجة ماشي غالية بزاف ما تغيظكمش، normal تخليوها في porte-chaussures، وكي يدخل عندكم ضيف ولا تقدروا تسلفوا ولا يلبس في دارك. هذه هي، هادو هما les claquettes البنات، وتمنيت la vidéo نالت اعجابكم. ولا وصلتوا لهنايا ما تنساوش ديروا هذاك ال j'aime، تpartagيو la vidéo مع صحاباتكم اللي راهم يجهزوا، وخليوا لي في التعاليق واش نوع les vidéos اللي راكم حابين تشوفوهم، ولا واش من فاليزا نفتح معاكم، parce que الجهاز تاعي presque فضيتو، بقى لي غير صوالح خفاف برك تاع الشتا، sinon تاع الصيف كلش كملتو. ندير لكم ملابس اللي تلبسوها اول ايام زواج، ندير لكم تاني les parfums، maquillage، دراوات، الفراش، الذهب، الفضة، كلش ان شاء الله. وهنايا نسيت هادوما في الاخر كامل كانوا في الكرتونه. شريت هدايا، يعني قلت en cas où سحقيتو اليامات هادوما، تما قبل ما نغلق على جهازي نقدر نلبسهم، sinon راح نزيد على حساب التصديره اكيد. هذوما شريتهم للاستعمال اليومي، حطيتهم برك في الفاليزه. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، مبقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وسلام.